اللي سكن، تروحي تقولي له مازال ما يخرج، ما يلقاش واش ياكل، ما يلقاش من يشري، ما يلقاش، واش راح تقولي له؟ تقولي له مازال ما كملناش؟ لازم كي تمد الناس السكنه، عندك الحفر هذا، كي تمد الناس السكنة لازم تمد لهم بالكلش وكاع المرافق، ماشي يجي يسكن ها وسكن ومن بعد باش تجي تسقم له الحالة حتى يموت هو après 3 ans ولا 4 ولا 10 ولا ما على باليش انا. Normalement كلش واجد. واش به هدايا؟ انا قلت لك نقول حاجه، انا مروان ما زدتش نجيبو معايا، كي نخرج انا ما يخرجش معايا. دبري راسك، ديه معاك انت، كي تحبي تخرجي خرجيه معاك انت. انا يومي يروح وانا ما نجيش. علاش؟ Parce que سامر. Bon mais نروحو à droite. هكذا قلت non، نروح هكذا هكذا normalement نعاودو نولو. Non c'est les mêmes مش؟ اه، عاودو نولو منين جينا. مالا ندور هنا. دوري هنا. اه. Parce que انا دوكا نصور بزاف، من بعد je vais Il y a les cités, il y a les villes. البنيان تاع يتشابه. يتشابه البنيان يا با تحس بلي كاين social مخلطين. إيه، هادو.